قناة سلفية دعوية على منهاج النبوة. الله تبارك وتعالى أن يجمع قلوبهم على طاعته وأن يوفقهم لمرضاته جل وعلا. لا شك ولا ريب أن أدنى ما يملكه الإنسان المسلم هو هداية الله جل وعلا له بهذا المنهج القويم وبهذا الدين العظيم الذي قال فيه ربنا جل وعلا: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. هذه النعمة وهذه النعمة الواجب على أصحابها أن يعرفوا لها قدرها وأن يجتهدوا باجتهاد عظيم على حفظها والمحافظة عليها. وهذا الواجب إزاء نعم الله تبارك وتعالى كلها. ولا شك ولا ريب أن النجاة والسلامة، النجاة في الدنيا والآخرة، والسلامة من الشتم كلها التي قد تعترض طريقنا، النجاة من هذا كله بسلوك الأسباب التي جعلها الله تبارك وتعالى أسبابا للنجاة في هذا الباب. وأولها سلوك سبيل السنة، لأن السنة كما نعتقد تبعا لاعتقاد أئمتنا وسلفنا أنها سفينة نوح عليه السلام، كما قال إمام دار الهجرة الإمام مالك بن أنس عليه رحمة الله تبارك وتعالى: السنة سفينة نوح من ركبها فقد نجا. والمقصود بالسنة في مثل هذه الآثار هو الطريق الطويل الذي سلكه نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام في الأمور كلها، في الاعتقاد وفي المنهج وفي الأحكام والسلوك. ولهذا فإن السلف إذا أطلقوا السنة في مثل هذا الحال فإن قصدهم هو هذا، كطبيعي الإمام أحمد عليه رحمة الله جل وعلا وغيره من أئمة الهدى وعلماء الإسلام، فيما جمعه من تلك الأصول العظيمة والتي سماها بأصول السنة. المقصود بها الأصول التي تحفظ هذا الطريق العظيم والمنهج القوي الذي سار عليه
وباتباعه جميعا بقوله جل وعلا وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وهذا أول سبب من أسباب النجاة والسلامة للتكذيب هو سلوك سبيل السنة. وهذا لا يتحقق إلا بطلب العلم النافع الذي يؤخذ عن أهله المتمكنين فيه، عن أهله الذين هم على المعتقد السليم المنهج السليم. والمقصود بهؤلاء هم علماء هذه السنة أو علماء الأثر أو علماء الحديث أو أهل الحديث. هؤلاء الذين دعوتهم قائمة على الدعوة إلى توحيد الله تبارك وتعالى في ربوبيته بأسمائه وصفاته وفي ألوهيته أو عبادته وتوحيد الاتباع للنبي عليه الصلاة والسلام. وهذا النوع من التوحيد عزيز هذه الأيام. لما ابتليت به الأمة من الاختلاف والتفرق، وصدقت فيها نبوة النبي عليه الصلاة والسلام حيث قال وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قالوا من هي يا رسول الله؟ قال في رواية من جماعة، وفي الأخرى من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. ولا شك أن الجماعة هي هذه الجماعة، من كان على مثل ما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وهم المقصودون بقول الله جل وعلا السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. والذين اتبعوهم بإحسان كل من جاء بعدهم سواء من التابعين أو من تابع التابعين، ومن جاء بعدهم واتبع نهجهم واتبع سبيلهم داخل في هذه الآية الكريمة التي فيها هذه البشرى العظيمة. كما وفقه الله جل وعلا فعرف هذا المنهج وسار عليه منهج أصحاب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فسبيلهم هو سبيل النجاة وهو سبيل السنة، وهو المقصود بقول الله تبارك وتعالى ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى فيتبع غير سبيل المؤمنين نوفيه ما تولى ونصره جهنم وساءت مصيرا ويتبع غير سبيل المؤمنين. فسبيل المؤمنين هو سبيل الأولين منهم والخيرين فيهم بنص حديث رسول الله خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. وهذا السبب يجعل طالب الحق
عبادته من السنة، فيتعلم عبادته ومعاملته من السنة، ويزكي نفسه ويهذب خلقه من السنة. ولهذا تجدون هذه الكتب المنوعة في الجوامع والسنن، جوامع وسنن، والسنن المعروفة التي صنفها جهابذة علماء الحديث، وعلى رأسهم الإمام مالك والإمام أحمد، ثم الإمام البخاري والإمام مسلم وغيرهم من أئمة الكتب الست. تجد في هذه الكتب تلك الأبواب الدالة على تحقيق هذا الأمر: كتاب الإيمان، وكتاب التوحيد، وكتاب العلم، وكتاب الطهارة، وكتاب الوضوء، وكتاب الصلاة، وكتاب الآذان، وغيرها مما يتعلق بأمور الدين كلها، ما تعلق بالاعتقاد أو ما تعلق بالأحكام، أحكام العبادات أو أحكام المعاملات، أو ما تعلق بالأخلاق والآداب. فمن أفنى عمره بين هذه الدواوين وجلس في أصحابها ينهل من نعيمها الطاغي، يتعلم منها ويتردى عليها، فقد صراط الله المستقيم. وهذا فضل الإمام مالك عليه رحمة الله لما أصل هذا الأصل العظيم ودعا بهذه الدعوة المباركة: السنة سفينة نوح عليه السلام، من ركبها فقد نجا. ولهذا أسعد الناس في الحق، وهذا اللي أعتقده، هم أهل الحديث وأهل السنة والجماعة. وهذه في الحقيقة مسميات لهذه الطائفة المنصورة والفرقة الناجية. الله جل وعلا شرفهم وأكرمهم بأن جعلهم أهل سنة لا يعرفون إلا بالسنة، ولا يعرفون إلا بالحديث، فهم كذلك أهل حديث وأهل أثر، ويعرفون كذلك بأنهم الفرقة الناجية والطائفة المنصورة، والتي دل على هذه التسميات حديث رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. الواجب على صاحب الحق أن يتعرف على هذه الأصول من خلال السنة، من خلال كتبها ودواوينها. فهذا من نعمة الله جل وعلا علينا في حفظ ديننا، أن حفظ لنا كتابه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وحفظ لنا كذلك سنة نبيه، وقيم لهذا الأمر هؤلاء الجهابذة من الأئمة الأعلام والعلماء العظام، والعلماء أهل السنة والجماعة، فقاموا بهذا الجمع وبهذه التصفية لسنة النبي عليه الصلاة والسلام، قصد التمييز بين صحيحها وسقيمها، وبين مقبولها ومردودها. ووفقهم الله جل وعلا في هذا الباب.
توفيقا عظيما ما عرف في البشرية نظيرا له، ولله الحمد والمنة. ولهذا كان لزاما على هذه الأمة من بعد هؤلاء الأئمة أن يعرفوا لهم قدرهم وأن ينزلوهم منزلتهم، وأن لا يكون حالهم كحال الأشقياء الذين جعلوا من أعراض نقل في حديث رسول الله ورواته بدءا من الصحابة إلى آخر علماء الحديث في هذا الزمان، جعلوهم مرضا لاتهامهم المسمومة ووعودهم المشؤومة، نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية. وقد نال حظا كبيرا من هذا حافظ الصحابة أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه، الذي دعا له النبي عليه الصلاة والسلام دعوة مباركة في الحفظ وبأن يكون وعاء من أوعية العلم. قال: كما نسيت بعد هذا شيئا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكذا من جاء بعده من أئمة التابعين، وعلى رأسهم محمد بن مسلم بن شهاب الزهري الذي كان أول من جمع السنة على الطريقة الموجودة والمعهودة والمعروفة عندنا في كتاب، ورحمة الله جل وعلا على الجميع. ولأجل هذا فإن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قد قال لأصحابه وللأمة بعدهم: تركتكم على مثل البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. تركنا على مثل البيضاء ناصعة نقية صافية، وقصد ما تركه لنا من بعده والذي لم نضل من بعده. تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. ترك فينا هذا الكتاب المنزل المحفوظ بحفظ الله جل وعلا، وترك فينا سنته الطيبة المباركة التي هي الدين، لأن أصل الدين الكتاب والسنة، والسنة هي المبينة لما جاء في القرآن، المبينة لما جاء في القرآن، المفسرة لمجمله والمبينة لمبهمه والمخصصة لعمومه. ولا يمكن لمسلم أن يعبد ربه جل وعلا من غير السنة. وظل أقوام زعموا أنهم يعبدون الله جل وعلا بالكتاب دون السنة، وهم الطائفة الضالة المارقة الذين يدعون أو يدعون بالقرآنيين أو القرآنيون. هؤلاء زعموا أنهم يستغنون بالكتاب عن السنة، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن حاله، وهذه نبوة من نبواته. لأن زمان على الأمة يوشك أحدهم قائد على أريكته يقول: ما وجدنا في كتاب الله أخذنا به، وما لم نجد
الحقيقة هم الضالون الذين أضلهم الله جل وعلا على علم. فأول سبيل النجاة والسلامة في الدين هو سلوك هذا السبيل الذي لا سبيل سواه، وأن كل السبل هي أهواء تصد الناس عن سبيل الله، كما بين هذا نبينا في حديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه لما قال: خط لنا رسول الله خطا مستقيما وجعل على جانبي الخط خطوطا صغيرة، وقال: هذا صراط الله وهذه السبل، على رأس كل سبيل شيطان يدعو إليه. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية. وهذه الشياطين هي التي فرقت هذه الأمة إلى تلك الفرق، وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة، هذه الواحدة التي هي على سبيل الحق والتي هي على سبيل السنة. ولتحقيق هذا الأمر كذلك فإن المسلم مطالب بأن يعرف طريقه الأسلم، الطريق الذي يقول فيه العلماء يكون أخطر طريق والسائر فيه يمشي بأقل التكاليف. أخطر طريق بمعنى أقربه، ولا شك أن الأقرب هو المستقيم يوصل مباشرة إلى الهدف أو إلى القصد المطلوب، وهذا قصد طالب الحق أن يصل إلى تحقيق مراد ربه جل وعلا بحسن عبادته. وما دام أن سيد العارفين بالله جل وعلا والعاملين بما يرضي الله تبارك وتعالى وهذا النبي الكريم، فسبيله هو الذي وطريقه هو الذي يحقق هذا الغرض. وقد سار عليه خير هذه الأمة وفازوا ونجوا وحققوا السلامة في أنفسهم، في دينهم، في عقيدتهم ومنهجهم، وكانوا حقا وحقيقة خير هذه الأمة بعد نبيها عليه الصلاة والسلام. وتحقق فيهم قول الله جل وعلا: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ومما يحقق لنا هذا الأمر كذلك، وهذا لا بد منه كسبب من الأسباب المهمة، البعد عن كل الطرق الأخرى التي فيها المخاوف والمخاطر، والتي فيها احتمال العطب. لأن المرء لما كان دينه ومنهجه أغلى ما يملك، ليس من الحكمة أن يخاطر بهذا الغالب. ولو مثلنا بمثال لمثلنا بما يعظم الناس في هذا الزمان، هذا المال الذي هو أغلى ما يحرص الناس عليه، سواء في تحصيله أو سواء في تخزينه والمحافظة عليه، يتقاتلون من أجله، يتدابرون من أجله، نسأل الله العفو والعافية، حتى يكون منهم عبدة له، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: تعس
عنده الدينار، تعس عنده الدرهم، لأنه يصبح هو الإمام في حياته، يسعى من أجله ويجد من أجله ويسافر من أجله ويعادي من أجله ويوالي من أجله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية. ولهذا بشدة حرصه على هذا الذي أصبح غالي في نفسه أنه لا يعرضه للمخاطر أبدا. فكيف بدين المرء ومنهجه لا ينبغي عليه أن يعرضه للمخاطر، وعليه أن يسلك السبيل البين الواضح، وأن يجتنب منيات الطريق التي قد تؤدي به إلى الهلاك وتؤدي به إلى العطب. ولهذا كان منهج سلفنا أنهم يحذرون من أهل الأهواء جميعا ومن أهل البدع كلهم، لأنهم يعلمون علم اليقين أن طريقهم طريق يرضي بأصحابه ويهلكهم في أعز وأغلى ما يملكهم وهو دينهم. فله عن مجالسته والأخذ عنهم وعن سماع شبهاتهم وعن النظر في كتبه. ما قالوا القراءة من كتبه، مجرد النظر إلى كتبهم قد يكون سبب من أسباب الفتنة التي تهلك أصحابها. فنسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية. فلهذا كان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم دائما وأبدا وهو يأمر ويحذر أمته، يقول: ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ألا إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، وفي رواية النسائي وكل ضلالة في النار. تحذيرا من مخاطر هذه الأهواء والبدع. ولهذا أنصح أحبتي وأبنائي بلزوم هذا السبيل ومعرفته ومعرفة رجاله وأصحابه والاستفادة منهم وأخذ العلم عنهم والالتفات حولهم، لأن لزوم غرز العلماء الأسباب من أعظم أسباب النجاة من الهلاك. وقد أمرنا بهذا لأن العلماء هم الذين رفع الله جل وعلا قدرهم وأعلى منزلتهم. رفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. العلماء هم الذين يتلون هذه الأمة بإذن الله جل وعلا إلى طريق الهدى والرشاد، بقوله تبارك وتعالى: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إذا تركنا لزوم غيب هؤلاء واتباعهم وهم الهداة، فإننا سنبتلى بغيرهم الذين قال الله جل وعلا فيهم: وغيرهم هم أئمة الضلالة وجعلنا منهم أئمة الضلالة الذين قال فيهم: وجعلناهم ربنا أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. نسأل الله جل وعلا العفو. وأختم كلمتي
برفقه بأهل عنايته، ومن سبقت له الرحمة في كتابه لا يخلي كل زمان من بقايا من أهل العلم وحملة الحجة يدعون من ضل إلى الهدى ويذودونهم عن الردى، يصبرون منهم على الأذى ويحيون بكتاب الله الموتى ويبصرون بعون الله أهل العمى وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الجهالة والغبى. ومثل هذا الكلام بدأ كذلك الإمام أحمد في مقدمة كتابه العظيم الرد على الزنادقة في بيان فضل هؤلاء الذين أمرنا الله جل وعلا بلزومهم ولزوم غرزهم ومعرفة قدرهم، بقول النبي عليه الصلاة والسلام: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويجل كبيرنا ويعرف لعالمنا حقه أو قدره. أسأل الله جل وعلا أن يوفقني وإخواني وأبنائي بما يحبه ويرضاه للعلم النافع والعمل الصالح ولزوم وصول أهل الحق أهل السنة والجماعة الفرقة الناجية والطائفة المنصورة. كما أسأله تبارك وتعالى أن يثبتنا وإخواننا على الحق المبين حتى نلقاه. الله تبارك وتعالى أعلم، وبارك الله فيكم جميعا. بارك الله فيكم شيخنا، أحسن الله فيك بارك على ما قلتم وجزاكم شيخنا. عندنا سؤالين. تفضل. أحسن الله عليكم شيخنا. السؤال الأول يقول: إن بعض الإخوة على اختلاف في قضية يعني الذي يجري في الساحة اليوم في العاصفة، فبعضهم يقول يجب أن نعتقد أن المشايخ على حق في هذه القضية وأن الصاعقة على باطل، وبعضهم يقول يجب أن نسكت ولا نخوض في هذه الفتنة ونتركها للعلماء، وأن هؤلاء الصاعقة على سنة فلا نتكلم فيهم. فما الصواب في المسألة؟ وجزاكم الله خيرا. على هؤلاء الصاعقة على السنة التي ربما فهموها والتي اعتقدوها وساروا عليها، السنة التي فيها الطعن في الأكابر وفي العلماء الأجلاء، والسنة التي نعتقدها نحن ونسير عليها وننتهجها هي السنة المعظمة لها، السنة التي أصحابها جعلوا أول علامة من علامات أهل البدع والأهواء الوقيعة في علماء أهل الأثر. فإذا قلنا أن هؤلاء على الجادة وسوينا بين الخبيث والطيب وبين المسلم والمجرم، هدمنا هذه الأصول التي وضعها على الأسباب الأئمة سلف هذه الأمة. فأصحاب القول الأول هم المحقون، لأن مثل هذا السكوت هو الذي في كل مرة وحين يخرج هذه الحيات من جحورها وينطق الرويبض من هؤلاء يفعل في الأكابر وينتقصهم بحجة أنه مع الكبار، وكأن الكبار هم الذين أمروه ونصحوه في الطعن في العلماء. نسأل الله جل وعلا العفو والعافية. والكبار
الذين هم كبارنا براء من هذا كله، بل ينكرون مثل هذه الأمور على أصحابها. فنسأل الله جل وعلا العفو والعافية. بيان الحق واجب، خاصة بالنسبة لطلبة العلم فيكم الذين يوجهون إخوانهم وإخوانهم يستمعون إليهم. واجب عليهم أن يحذروهم، أن يبينوا لهم، ليحذروهم ويحذروا هذا الشر، لأنه يدعم الناس، خاصة إذا وجد بعض الأفراد من تلك الجماعات. وأنتم فيكم بعض الأفراد، وأنه هو في مدينة الصيف ولا ما أدري، ركب هذه الفتنة وخاض مع الخائضين وتعاطف مع هؤلاء الأشرار فأصبح منهم. وهذا قد يأتي ويبدل ويلقي بالشبهات على إخوانكم الذين قلتم أنتم أن لا نخوض في هذا، بمعنى أننا لا نحقن إخواننا ولا نحذرهم من شر هؤلاء، ونترك الأمور تمشي هكذا، فبعد ذلك تتعتق الجميع، وحين ذلك نقول أننا اخترنا القول الأول. فمن البداية والإنسان وطالب العلم مطالب بمراجعة مشايخه وإشارته الاستفادة من توجيهاته. فنسأل الله عز وجل أن يوفق إخواننا وأن يثبتنا وإياهم وأن يعصمنا وإياهم من الشرور كلها. الله أعلم. بارك الله فيك نحن لا نطالب كخوض أولئك يجعلون هذا الأمر بيتنا وشغلهم الشاغل. فنحن نبين ونحذر ونرغب في دعوتنا وفي تعليمنا وتعلمنا، ونمشي على قاعدة شيخنا في هذا الباب، نحذر من شرهم ونهمشهم. الله جل وعلا نسأله أن يكفينا شرهم. نعم. بارك الله فيك شيخنا. السؤال الثاني يقول: ما قولكم في جماعة التبليغ، وهل إذا خرجوا في مسجدنا وجب علينا طردهم وإن حصل بعض الشجار؟ وبارك الله فيكم. على كل حال هو هذا مسؤولية القائمين على المسجد. القائمون على المسجد أنا ما أدري النظام عندكم كيفاش. الشؤون الدينية وصلت معكم. لا، المسجد هذا ما زال معنا. الحمد لله. إذا كان يعني للمسجد من يقوم عليه الإمام وإذا معه المشرفين على تفكيره، الواجب عليهم أن يمنعوهم الحكمة والموعظة الحسنة. نحن ما عندناش مجال بمثل هذه الأعمال، ولا نقبل ولا نرضاكم عندنا ولا نرحب بمقدمكم فينا. فأظن أنهم يستجيبون، يعني أظن أنهم يستجيبون. وإذا يعني استعملوا الأمور هذه مع القوة ومع الفوضى وربما تعاطف معهم من تعاطف معهم، فاتركوهم وردوا عليهم وردوا باطلهم، لأنهم أهل باطل وبدعة. هذه البدعة يكفي أنهم عرفوا بها وخالفوا فيها ما عليه السواد الأعظم من هذه الأمة، مخالفين لعلمائها وأئمتها، متبعين بهؤلاء الذين أحدثوا هذه البدعة من
عندهم شيء من العلم، فلا أكثرهم لم يكونوا بالدرجة التي جعلها الله جل وعلا صفة للعلماء الربانيين الذين أمر الأمة باتباعهم ولزومهم. والله أعلم. تعاملوا معهم بحكمة. بارك الله في شيخنا، أحسن الله إليك، جزاكم الله خيرا. شيخنا عندنا طلب. تفضل. يعني نود لو يعني تضعون لنا وقتا لمكالمة أخرى أو مكالمات كل أسبوع أو كل شهر. نتواصل مع عبد الله، وكل ما سمحت الفرصة وسمح الوقت يعني نخصص لكم وقت من وقتنا، ولكم حق علينا، حقا علينا لازم أداؤه، وأن يوفقنا وإياكم بما يحب ويرضى. جزاكم الله خير. والشيخ الخضر وصل عندكم؟ جاء. سلموا عليك. يسمعك الشيخ. يسمعك.